المصيبة أنك تأتي بعض التسجيلات الإسلامية اليوم وتسأل عن أشرطة كبار العلماء، والله ثم والله أن بعضهم لا تكاد تجد من هذه الأشرطة شيئا. وأقسم بالله ثلاثا على هذا، وقد جربت هذا بنفسي في بعض التسجيلات، وجئت والله سألت عن هيئة كبار العلماء ما وجدت إلا شريط واحد. سبحان الله، علماؤنا وفي عصرهم وما زال بعضهم أحياء لا أجد أشرطتهم، إذا لمتى سأجدها؟ وعندما سألته قلت وين هي؟ قال ما عليها طلب. سبحان الله. إذن الدعوة تجارة، هذا إذا أحسننا الظن، وإلا ربما قد تكون هناك مقاصد خطيرة. كيف علماءنا ما عليهم طلب؟ هل تنتظر أنت تدعو إلى الله يا أخي؟ أنت ما فتحت هذه التسجيلات إلا لتدعو إلى الله سبحانه وتعالى وتعرف الأمة بعلمائها وتقرب الأمة إلى علمائها وتربط الأمة بعلمائها. فإذا كنت لا تربطهم بعلماء تربطهم بمن؟ بأهل الأناشيد؟ تربطهم بأهل النكت والفكاهات؟ أشرطة الآن كلها نكت وفكاهات وضحك وتقام في بيوت الله، تمر بالمسجد تسمع الضحكات والقهقهات من خارج المسجد، لا تدري هل مررت بقاعة فيها مسرحية فكاهية وإلا محاضرة شرعية. ثم يمدح المحاضر ويقال ما شاء الله ما شاء الله صاحب دعابة ويعرف الدخول لقلوب الناس، ما ألجه ما أضرفه. سبحان الله. الرسول صلى الله عليه وسلم ما عرف الدخول لقلوب الناس أجل حتى اكتشف هؤلاء الطريقة. ذكر ابن كثير رحمه الله في تفسيره عند سورة الجاثية عند قوله تعالى ويومئذ يخسر المبطلون، قال دخل سفيان الثوري المدينة يوما ما فوجد رجلا شيخا اسمه المعافري يحدث الناس بما يضحكهم به، فقال له يا شيخ اتق الله أما تعلم أن لله يوما يخسر فيه المبطلون؟ قال الراوي فما زالت تعرف في وجه المعافري حتى لقي ربه. اليوم نسمع ضحكات وقعقعات ميعت السنة وهمش التوحيد، حتى الناس أقبلوا على هذا جرافات وحدانة، حتى ما يعلن عن أولئك الفكاهيين والممثلين لمحاضراتهم والله لا تكاد تجد موطئا في المسجد لقدمك، فضلا عن تجد موقفا للسيارة خارج المسجد. ولو كان علما شرعيا أو محاضرة فقهية أو درسا عقديا والله ما حضر عشر من عشار أولئك القوم. الأمة تجهل في عقيدتها، الأمة تجهل في كتاب الله وسنة نبيها بهؤلاء وأمثالهم والقصاصين أيضا، قصص وحكايات تملأ قلوب الأمة وعقولهم بالقصص والحكايات، وسلفنا لهم مواقف مشرفة مع القصص والقصاصين، فليس ليسنا نتبع آثارهم، ليسنا نتبع آثارهم. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول إن بني إسرائيل هلكوا لما قصوا، ويقول عبد الله بن عمر كما في زوائد ابن حبان وصححه الألباني لم تكن القصص على عهد الرسول صلى الله عليه وسلم ولا أبي بكر ولا عمر ولا عثمان، وإنما كانت القصص زمن الفتنة. ويقول ابن سيرين القصص أمر أحدثته الخوارج، وكان ابن عمر يقول ما يمنعني أن أجلس في مسجدكم إلا ذلك القاص. وصدر بيان في بغداد وضواحيها في القرن الرابع الهجري ألا يجلس في الشوارع ولا في المساجد قاص، ممنوع يجلس القصاص لا في المساجد ولا في الشوارع. شيخ الإسلام ألف كتاب أحاديث القصاص، والسيوطي تحذير الخواص من أكاذيب القصاص، والعراقي وغيرهم. مواقفهم مشرفة. اليوم نستقبلهم بالأحضان وتسمع لهم القلوب قبل الآذان. اليوم أصبحت القصص سلما للشهرة وطريقا للعالمية وطريقة لتكثير الجماهير وتكثير السواد. سبحان الله. هل هذه بضاعتنا يا أمة محمد؟ هل هذا هو الإرث الذي تركه لنا محمد صلى الله عليه وسلم؟ يا بلاد الحرمين العالم ينتظر منكم التوحيد والكتاب والعقيدة والسنة، ما ينتظر منكم قصص ولا حكايات ولا نكت ولا فكاهات ولا أناشيد ولا تمثيليات. بلاد الحرمين يجب أن تصدر للأمة التوحيد العقيدة الصحيحة الصافية. العالم ينتظر منا ثم لا يجد إلا هذه الأمور، نسأل الله العفو والعافية. هل هذه الأرض الذي تركه محمد صلى الله عليه وسلم؟ لا والله، ترك فينا كما قال عليه السلام تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله وسنتي. هذه تركة محمد صلى الله عليه وسلم. هذا العلم الذي نتسابق عليه ونتعلمه ونصدره